أزول فلاون أيتما يسما، أزول مقران، مرحبا سيون، مرحبا بكم معنا. Alors, c'est la première et la dernière vidéo d'aujourd'hui. Je n'ai pas eu du temps aujourd'hui de faire d'autres vidéos. Je vais essayer de récapituler un petit peu ce qui s'est passé aujourd'hui, que ce soit en Algérie ou en Tunisie ou dans le monde. Je vais commencer tout d'abord par parler chez nous, en Algérie. Alors, comme vous le savez, ces incendies criminels, hein, qui ravagent notre chère, comment dirais-je, terre à Tizi Ouzou, à Béjaïa, hein, donc, comme l'avait fait déjà à Khenchela, hein, je ne sais pas pourquoi ce sont les Amazighs qui sont visés. Je ne sais pas, hein, c'est les terres amazighs qui, pour l'instant, qui sont visées. Je ne sais pas, hein, je fais un grand point d'interrogation sur ce sujet-là. Alors, des Aurès, voilà, c'est la Kabylie. On dirait que, je ne sais pas, ces trucs-là, c'est quoi? Alors, tout d'abord, je commence par déplorer les morts que subit, surtout parmi les forces de sécurité, les militaires qui ont succombé à leurs blessures hier, ça fait 18, je ne sais pas, au plus, ainsi que les citoyens. Je profite pour présenter mes condoléances les plus attristées aux familles des victimes, à qui je dis que nous partageons avec vous la grande douleur de la disparition de vos proches. نبدا نهضر كما قال واحد باللغه اللي يفهموها الجزائريين الدارجه، parce que كانوا اخرين يقولوا لي حنا ما نفهموش الفرنسيسه. كانوا اخرين يبعثوا لي قالوا لي واحده قبيل قالت لي انا راني اميه خويا، الا غالب واش تحبي، ان شاء الله لو كان تعلمي كاين كلش تعلمي ان شاء الله بحول الله، ماهوش مشكل. Alors كيما قلت لكم، النار مازالت شاعله في بلاد القبائل، في تيزي وزو، في بجايه، كيما صرات عندنا هنا عند الشاويه، في باتنا وفي خنشله. على كل حال ما فهمناش واش هذا غير بلاد الامازيغ هي اللي راهي مقيوسه، que ce soit في les Aurès ولا في en Kabylie. Donc ان شاء الله تبان الحقيقه وتبان الناس هذو المجرمين هذو، الناس اللي تدير في النار هذو، ce sont des gens criminels. نكمل كما قلت لكم، الناس اللي توفاو، نعزيو الناس نتاعهم ماليهم مساكن، سواء مالين الجنود العسكر مساكن اللي توفاو، ولا ثاني كيف كيف الناس اللي تحرقوا، من بين خاوتنا، les citoyens. اليوم زدنا خبر ماهوش مليح، سمعنا باللي واحد من خنشله مسكين، خاطرش عشرات نتاع les jeunes ونتاع الناس الكبار واللي مشاو من خنشله، بوحمامه، تزكورت، بابار، مشاو حتى من الشار الفحوله. نهضر على الناس الرجال الفحوله، ما نهضرش انا على الناس اللي يقول لك، احنا واش دخلنا في القبائل. الناس هذو مساكن لا غالب ما يعرفوش دخولهم المخ نتاعهم، خاطرش ما على بالهمش باللي حنا والقبائل رانا خوا. انا كما قلت لكم انا راني شاوي، ما شاويه بابا شاوي، العائله تاعنا كل شاويه. بصح انايا راني نحسب في روحي قبايلي. علاه انا نحسب في روحي قبايلي؟ Parce que القبايل فحوله يركازن، فحوله يا ناس، فحوله ما تعرفوش نتوما القبايل. روحوا، انا عرفت القبايل هنا كما قال واحد، لقيتهم باللي ناس يخبط صدروا عليك يقول لك روح بن عمي، روح للجزائر تشوف، روح كما قال واحد قول له راني بن عمك شاوي تشوف كيفاش. هاهم القبايل الرجال كما قال واحد عندهم النساء فحوله فحلات ثاني كيف كيف. على هذا ناس اخرين يغني منكم الحال. امال قبيل كتبتي لي قلتي لي باللي راهو علاه حنا نروحوا هما جاونا. يا امال اذا ما جاوش حتى حنا لا غالب ما جاوش، كان ظروف، mais حنا درنا نداء باش يروحوا الناس يا اختي العزيزه. Donc هذو كيما انت كيما قال واحد راكي شاويه، كيما نلقاو اختنا قبايليه كيما انت لازم نعاونوها. Donc الناس اللي يقولوا كيفاش وما تسمعوش هذوك الناس هذوك اللي يقولوا لكم باللي هذو هكا وهكذا، حتى المغاربه يا جماعه ما تغلطوش، خوك لا يغر بيك صاحبك. المراركه راهم نتاعنا حنا باش يكونوا في علمكم يا جماعه، المغاربه راهم نتاعنا حنا. اللي يقول لك بلي المغاربه ومن يا جماعه attention attention، ما يغروش بكم. راهو التوانسه والمغاربه والليبيين ولا التوارق ولا الماليين النيجيريين موريتانيين كيف اسمها المصاروه، هذو كل رانا شعب واحد وقسموه، بصح نبقاو ديما شعب واحد. ويجي النهار ان شاء الله وين نديرو حتى حنايا كي l'Europe. باش يكون في علمكم. نكونوا حتى حنا شوفوا l'Europe كيفاش، فرنسا، la Belgique، la Suisse، هذوك البلدان كامل كل واحد وعنده بلاده، بصح يتحدوا كل مع الاتحاد الاوروبي. حتى حنا يجي النهار ان شاء الله بحول الله ونتحدوا كل تحت اعلام واحد، هو الاعلام الامازيغي. donc جاية جاية ان شاء الله بحول الله. ما درناهاش حنا يديروها الناس يجي من بعدنا، mais رانا نديروها بحول الله، parce que هذه هي اللي الناس اللي يقول لك المغاربة يا اخي يا اخي ما دبرش عليا. انا شوفوا كي ما يتفاهموش هذو المسيرين، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. donc عمركم ما تغلطوا، حنايا نبقاو شعب واحد وما نتقاسموش خلاص، وما نديروش حرب مع بعضنا خلاص. ودير حرب مع خوك، ça va pas؟ واش بيك هذا؟ دير حرب مع خوك ما تصلحش هذه، واش بيك هذا؟ حتى نتقابلوا وما نتفاهموش ومن عمرنا ما نضروا بعضنا. على كل حال كاين واحد اليوم خنشلي مسكين توفى، parce que عشرات نتاع كيف اسمهم نتاع الخناشله اللي مشاو كما قلت لكم partout. اليوم سمعنا بلي كاين واحد من la famille قرجوط، نعرفوا la famille نتاعو، c'est une grande famille، ولاد يعقوب هذو عرش كبير خلاص، ويرقازن ولاد كما قال واحد الدوار، ولاد الجبال. Donc هذو الناس هذو راهم فحوله. اليوم نعزيهم هذو les قرجوط ولاد يعقوب هذو. اسمحوا لي برك. Allez hop. واحد يهدر واحد يبعث له في الدلاع. هيا كل واحد في الدلاع دليله. الله يزيد. Alors واش نقول لكم، غدوه الخميس سمعنا بلي زوج طائرات des Canadair هذو اللي طفيو النار ان شاء الله يلحقوا غدوه الخميس، جايين من فرنسا. نستكثروا خير ال gouvernement français اللي اليوم هضر وزير الخارجية وقال باللي احنا ثاني حتى هما يعانيو، على بالكم حتى هما عندهم شعلة النار شوية في partout، عندهم منهم يروحوا حتى هما باش يطفيو عندهم حتى هما، ماهيش حاجة كبيرة. Mais غدوه راهم رايحين يجيو زوج طيارات الساعة هذه، من بعد ما نعرف اذا يعني يقضيو على الاخر ها، sinon يكون فيها d'autres avions Canadair اللي كيما قال واحد attention les avions Canadair c'est fait pour ça، راهم دايرين كي يطلق لك على جبل كيما قال واحد الماء اللي هزو راهي مع قداه كيما قال واحد لتر اللي تروح، مش هذيك الهليكوبتر اللي تهز واش يقولوا بيدون وتجي تفرغ وتروح، ما تجي ترجع حتى تزيد تلهب خلاص. على كل حال الشيء اللي حبيت نقوله اليوم والناس لازم تحل ودنيها وتسمعني. اليوم شفنا واحد اللقطات انا نتبرى منهم، انا نتبرى منهم. اذا داروهم الشاويه نتبرى منهم، واذا داروهم خوتنا القبايل نتبرى منهم، واذا داروهم خويانا اللي معانا العرب اللي عايشين معانا نتبرى منهم. نقول لكم الحق علاش، parce que انا la violence ما نحبهاش، انا la violence ما نحبهاش. شافنا des scènes وين يقولوا باللي حكموا اخرين اللي قاعدين يشعلوا في النار وحكموهم، يعني c'est un véritable lynchage، ils ont lynché. وكثر خير، كثر خير الناس العاقلين اللي كانوا في وسطهم وما خلاهمش يديروا l'irréparable. هذه ماهيش من صفتنا باش نتفاهموا مليح، هذه ماهيش من عوايدنا. حنا nous sommes un peuple discipliné، نهضر على الامازيغ، nous sommes un peuple discipliné، ما نقبلوش هذه الهمجية هذه. صح الناس هذو اللي قاعدين يشعلوا في النار مجرمين، بصح يا اخي العزيز انا مانيش justice، انا نحكم واحد يشعل في النار نعيط له الشرطة، نعيط له للدرك، نعيط له لل militaire، نقال احشم خلي عليه ما ديرش. بصح باش نروح انا بعد نتلع عليه وكيما تلع شفتوا كيما اللسان هذوك، يعني والله غير غدوه يقولوا لنا بلي نتوما راكم همج. سامحوا لي يا جماعة، سامحوا لي، on ne peut pas faire justice nous-mêmes، sinon نوليو des cow-boys، نوليو des cow-boys. هاك ساعة نوليو نهزو السلاح معنا ونخرجوا لبعضنا. ما تصلحش كذا يا جماعة، والله ما تصلح كيما هكا. سامحوا لي، انا ثاني راني متغشش من الناس اللي تشعل في النار، انا متغشش. بصح يا اخي. ما نوصلوش باش حنا قال روحها وجاها وحكمناه كيما قال واحد ندبزوه ونعفسوا عليه ونوض الكتبيات ولا نحيو قشو. وشي الاخر يا جماعه؟ ماهوش كذا، ماهوش كذا والله. صح، انا je vous comprends، انا ثاني راني متحمس على هالشيء اللي راه صاري والناس الموت اللي صرات هذه، mais واحد قال علقوه في الشجره، واحد وشي هو هذا؟ راح نوليو des barbares كيما حنا. Nous sommes pas des barbares، حنا nous sommes des berbères يا جماعه. لا لا، موش هكذا، سمحوا لي، سمحوا لي يا اخي العزيز. قال لك واحد الوقت les terroristes، لا حنا نضربوهم ما يضربوا، ومن بعد ال terroriste يهز يديه قال لك نقتلوهم. لا لا يا اخي العزيز، سامحني سامحني. قال لك كون هو وقتلنا يا اخي، هو terroriste، علاه انا terroriste ولا هو؟ C'est normal يكون يحكمني يقتلني، mais انا ما نقتلوش، انا نحكمو نديه العداله باش نتفاهموا مليح. هذا السيد هذا اللي حكموه يحرق، اذا حكموه يحرق، يحكموه يعيطوا ماذا بينا avec les كيما قال واحد، قال ها هاو ال briquet، ها واش دار، ها نجمو حتى نصوروه باش ما ينجمش يصلي ونديوه للعداله. بصح ça veut pas dire كيما قالت حكا احنا حكمنا واحد في الطوموبيل sans matricule. يا ابن عمي، راحت له matricule تاعو، تحكموه كيما قال واحد هو. يا خويا، نديوه للعدالة ودبر راسو بينه وبين العداله، بينه وبين العداله. ماهوش قاعد ما عندوش matricule ولا ما لقاوش matricule تاعو قال هو هو هو، ما الذي يعقب من تم كله هو ولا كيفاش؟ يا خويا، هو ندوه العدالة يا جماعه، ما تسرحش ما تسرحش. لازمنا نحيو علينا التهور هذا يا سيدي. مالا لو كان مالا على قولكم، مالا واحد انا نكون قاعد يجي واحد مالا يسبني، انا نهز القرعة هذه نعطيه. يا ماشي هذه يا اخي، ها يسبني نقول له يا خويا يرحم والديك، بارك الله فيك يا سيدي، انا ما نسبكش يا اخي. علاش؟ خاطر انا je suis éduqué، انا متربي يا اخي، ما نسبكش، سب على روحك. كاع يسبوني هنا jamais نرد عليهم، والله jamais نرد عليهم، jamais. نضحك ساعات ساعات ونبعث لهم commentaire كيفاش يضحكوا كيما هكذا ولا حاجه، ونقول لهم ربي يهديكم، mais jamais نسب انايا. علاش؟ Parce que انا متربي، ما نقدرش نسب الناس. عندك لو كان يكثر عليا واحد كاين عداله، c'est tout، كاين عداله، نروح للعداله، قال ودي السيد هذا ها واش يدير، ها واش يدير، بينه وبين العداله. بصح واحد يسب ولا يكون متخلق، انت نزيد نتخلق انا وياه، ولا قال هو يقول لي بوك انا نقول له جدك، ما تصلحش يا جماعه، والله ما تصلح. ولازمنا نكبروا شوية بالنا ونعرفوا باللي الدنيا هذه راك حتى شوف تضرب انت خاسر، يضربوك انت خاسر، في زوج. تضرب انت راح تروح للحبس، يضربوك هما تفرط فيك، donc في les deux cas خاسر في la violence. واش هو؟ نحكموا الناس. Je vais parler encore en français pour que les gens me comprennent. Mes amis, s'il vous plaît, on a vu aujourd'hui, il y a des dizaines de gens qui sont partis de Khenchla, qui sont partis de Mlebouari, qui sont partis de Batna, qui sont partis de Tebessa, qui sont partis un peu partout pour aller prêter main forte à nos amis, hein, nos amis, nos frères en Kabylie. C'est une vraiment, on ne peut que féliciter ces gens-là qui sont partis. Donc, alors, donc, ils sont à féliciter ces gens-là. Bravo, bravo, bravo. On n'a rien fait, hein, parce que ce sont nos frères, c'est comme nous, hein, donc il n'y a pas de souci. Les terres kabyles sont des terres chaouis, et les terres chaouis sont les terres kabyles. أنا نقول لكم الحق، demain si les Kabyles viennent chez nous، راهم في بلادهم، راهم في تيزي وزو. كون يجيو غدوه الخنشله، انا نقول لكم الحق، يجيو للدوار نتاعنا معايا، ما كلي راني معاهم، ما كانش مشكل، كلي رانا في تيزي وزو، كاينش فرق ما بيناتنا. Alors, on avait tout à l'heure des scènes de lynchage. Ça, je le déplore. Ça, je le déplore, يا ناس. Non, je ne veux pas accepter la violence. On a dit qu'ils ont trouvé des gens qui, selon eux, ils allumaient le feu, mais je ne sais pas si c'est juste ou non. Même si c'est juste, eh ben, on les attrape et on les arrête et on appelle la police, on appelle la gendarmerie. C'est ça ce qu'il faut faire. Même la gendarmerie, la police et les services de sécurité ne pourraient jamais agresser ces gens-là. Il y a une justice. On les amène à la justice. Donc, sinon on va redevenir des cow-boys alors. Sinon, on va mettre des pistolets, on va sortir dehors et on va régler nos comptes entre nous. Mais c'est pas normal. C'est pas normal. Ces scènes de lynchage, je vous jure que j'ai honte de les voir. J'ai honte de voir ces scènes de lynchage. qui vont faire le tour du monde, ils vont nous dire que ces gens-là sont des barbares. Alors que nous ne sommes pas des barbares. Il faudrait faire la différence entre barbare, hein, la barbarie et les berbères. Nous, nous sommes des berbères. Nous sommes un peuple civilisé. On ne peut pas agresser des gens. On ne peut pas insulter des gens. Donc, oui, je vous comprends. Ces gens-là qui allument le feu et qui ont tué des gens, ce sont des criminels. Mais c'est à la justice de faire son travail. C'est à la justice de faire son boulot. C'est pas à nous. Nous, nous sommes un peuple. On est là, c'est vrai, on s'entraide, on éteint le feu, on fait tout ce qui est bien, on le fera. Mais aller lyncher des gens comme ça, ah, écoutez, on n'est pas, ce n'est pas la loi de la jungle ici. Nous avons des services de sécurité qui sont là avec nous. On arrête une personne, on appelle les services de sécurité. C'est à eux de l'arrêter et de l'amener devant le tribunal. Et il y a la présomption d'innocence. Attention, ce jeune-là, c'est pas parce qu'on l'a vu avec une voiture sans matricule que ça y est, c'est lui. Il faudrait qu'il va devant le tribunal et on lui donne un avocat, et c'est ça la justice. Ce n'est pas, allez, on le condamne comme ça et on le frappe. Les gens qui l'ont frappé, alors là, s'il y a des caméras, il y a tout, ils vont payer, moi je vous le dis. Hein. Il y a agression, ça, là, il y a agression. Personne ne vous autorise à agresser des gens. D'accord? On est en colère, c'est vrai, moi aussi je suis en colère, mais cela ne veut pas dire qu'on va agresser des gens. Non, monsieur, on n'agresse personne. Même si on est agressé, même si je suis agressé, je n'agresse pas, je me défends. Je me défends, mais je n'agresse pas. Ok? Donc, je me défends. Il faudrait. وين هي يا جماعة هذيك اللي نهضروها حنايا ويقولوها بالعربية المتهم بريء حتى انت تثبت ما على باليش واش يقولوا بالعربية إدانته ولا ما على باليش كيفاش هكذا اخويا متهم يا صاحبي متهم ندبزوه يا جماعة نعلو الشيطان نعلو الشيطان يا جماعة ما هو شكا يا خويا انا والله نحكم الصراخ في داري والله ما نضربو والله ما نضربو يا ناس يا سيدي تحسبوني بربي je باش نضربوش انا مانيش violent يا خويا نحكمو قال اخويا حط الحوايج وروح اخويا واش راك رايح واذا ما دا لي حوايجي نعيط له نقول له رد لي حوايجي ما كانش روح للعداله يا اخي روح للعداله, c'est tout. وحتى والعداله ما ردتليش الله يخلف, c'est tout. Mais باش نروح نضرب الناس انا مانيش سمحوا لي انا مانيش je suis pas brute انا مانيش هايشه سمحوا لي ونضربوا برك حنا هزي مالا يجي واحد يسبني نهز القرعه هذه مالا ونعطيها للدماغ مالا يا جماعه ماهيش كذا نعلو الشيطان ها خاوتي نفهمكم على بالي بلي راكم صح ناس ماتت وعلى اي بصح ما نقتلوش في وقت الارهاب في وقت الارهاب يا جماعه وكيفوت الارهاب يتحكم خلاص خلاص c'est fini هز يديه, c'est bon. ما تفهمناش مع ناس اخرين يقول لك اخويا لو كان جاو هما يقتلونا يا خويا هما يقتلونا الله يسهل عليهم هما ارهابيين mais حنا ماناش ارهابيين يا جماعه نعلو الشيطان لا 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 ماشي خلاص خلاص لا لا quand même. ما نعرف. على كل حال كما كنت comme je vous ai dit tout à l'heure, demain il y a deux avions Canadair qui vont intervenir. Ils vont intervenir pour éteindre les feux. Hein, donc ils viennent de France, de Paris. On est content, on félicite le gouvernement français qui a pris cette décision. J'espère que d'autres pays aussi viendront nous aider. Et normalement, c'est-à-dire le pouvoir algérien, il aurait dû demander de l'aide dès les premières flammes, du moment que on n'a pas pu. Hein? Donc il faudrait demander de l'aide. Regardez la Turquie. La Turquie, il y a plusieurs États européens qui sont partis, hein, pour éteindre le feu avec la Turquie. Alors que nous, pourquoi nous, on ne fait pas appel à l'aide internationale? C'est pas normal. On ne peut pas, on fait c'est comme ça. C'est comme nous, les Algériens, on a participé à chaque fois où il y a des problèmes ailleurs, on a participé avec les éléments de la protection civile, ils sont partis un peu partout. Donc, ils nous appellent, on y va. Donc, il faudrait. Bon, on passe de l'Algérie à la Tunisie. La Tunisie, كيما تعرفوا, الرئيس قيس سعيد راهو مازال متحكم في الوضع، وجماعه هذو الاسلاميين الدمويين الذباحين راهم مازالوا بعثوا الجزائر روحي كشما دير لنا حل مع قيس سعيد. C'est tombé à l'eau، c'est tombé à l'eau، ما كانش. Alors كيف اسمه قيس سعيد مازال متحكم في الامور، وهذاك الغنوشي اللي مازال كان يقول يهدد وحنا راني حاكم في الشعب باش ما يخرجش وما نعرف واش هو. انا مانيش تونسي، mais نقول لك يا سي الامير نتاع الارهابيين، اذا عندك شعب غير دز معاهم، غير قول لهم يخرجوا، دز معاهم انت والشعب نتاعك. كاينه قوه تستنى فيكم، كاينه قوه راهي قوات الامن التونسية مستعدة باش تكون المرصاد للارهابيين تاعك، d'accord. اليوم راه ولا السيد هذا راه ولا بدل الهضرة نتاعو وقال بخي بكري يقول لنا راني ضد الرئيس والرئيس دار انقلاب وما نعرفواش وما نعرفواش. اليوم راهو بدل ويقول انا ندير كيفاش اسمه، انا ندير. الناس يقولوا باللي شفتوا كيفاش راهم يقولوا باللي كاين مشكل كبير. الناس يقول لك كانوا ولاد خنشله راحوا يعاونوا ولاد اخرين منا ما يعرفوهمش في المنطقه، بالك رايحين يوليو يقولوا لهم راكم نتوما اللي تشعلوا في النيران. Donc راكم تشوفوا، ما على باليش اليوم هذا اللي يقول partager ولا ما نعرفوش هو، يقولوا باللي ردوا بالكم راهم كما قال واحد الامر خطير بزاف، ويطلبوا من الناس اللي جاو من برا يروحوا. علاه؟ parce que يقول لك غدوه يحصلوها فيهم، يقولوا اللي نتوما اللي راكم ديروا. Donc يا ناس ما نخلطوش الامور، ما نخلطوش الامور، نمشيو بوحده وحده، نمشيو بالعقل. كاين des services sécurité معانا، الناس حنا خاوتنا، حنا مع القبايل نروحوا معاهم، هما كيما يطفيو هما كيما نطفيو معاهم حنايا، ما نخرجوش على طاعتهم، حنا معاهم في بلادهم، هم حنا ضياف عندهم كيما قال واحد، كيما يجيو هما حتى حنا عندنا ما يسمعوا ضياف عندنا، ويسمى راهي ديارهم كيما قال واحد، راهي دارهم، يجيو حنا ثاني رانا في دارنا عندهم. Mais واش هو كيما قال لك الوضع خطير، راه ما على شكون هو اللي دار ال communiqué هذا، mais ما تسمعوش ثاني كاين ناس بالك دير بالك تشوف شويه، كان الناس راهي غاضهم الحال كي شافوا باللي الناس الشاويه والقبائل المتحدين ما يحبوش يخليوهم متحدين. Donc ما تسمعوا لهمش الناس هذو، ما تسمعوا لهمش. Donc ان شاء الله حنايا في بلادنا في تيزي وزو رانا في بلادنا باش نتفاهموا مليح، حنا في بجاية رانا في بلادنا، OK. قلت لكم نرجعوا لهذا الغنوشي اللي يقول باللي دوكا قال لهم لازمنا نديروا حوار تحت مظلة قيس سعيد. حنا نقولوا لقيس سعيد رد بالك، رد بالك، هذو ce sont des larmes du crocodile. ال crocodile كيشوف باش يتلاح على كان شي حاجة باش يحكمها ولا ياكلها يدير روحو مسكين خاطي ويبكي ومنو كيما هذا crocodile. راهو باش تعدل تونس، باش نتفاهموا يا ناس، باش تتعدل تونس راهو لازم نروحوا بعيد خلاص. كنت نهضر اليوم مع واحد الوزير اللي نحييه، جزائري، انسان اللي منع الجزائر في وقت الارهاب، كثر خير هو، ان شاء الله يكون يسمعني. قال لي لازم يقطعوا هذا ال cancer هذا. عنده الحق، عنده الحق، عنده الحق. انا معك يا سيدي الوزير، لازم هاد العصابة هذه نتاع النهضة وجماعه هذو اللي بزنسوا بالاسلام لازمهم يتحلوا ويحبوا يقعدوا مواطنين عاديين، والناس اللي ضالعين في الاقتلات ولا في الذبيحة لازم يروحوا للعداله. هذا واش نجم نقولوا. باش قال ارواح نتحاوروا، الحوار c'est fini، ما بقاش حوار، ما بقاش حوار. الحوار هو انكم تروحوا. من الساحة السياسيه. هذاك هو الحوار، هذاك هو الحوار المليح، هو انكم تروحوا باش ما نديروش نفس الغلطة اللي دارتها الجزائر، اللي كنا باش نقضيو على الارهاب ولينا قال لا يا عفا الله عمن سلف، خليهم برك يدخلوا وخلاص. est-ce que انتهينا؟ احنا اليوم الجزائريين نروحوا نبروبوزيو لتونس، نبروبوزيو لهم المصالحة كما درنا حنا. لا، حنا المصالحة نتاعنا نجحت المصالحة نتاعنا باش نروحوا حنا نبروبوزيوها للتوانسه. ما تاخذوش رايهم يا توانسه. هذو جماعة نتاع اللي حاكمين ال pouvoir في الجزائر، هاو اللي يحبوا يحكموا ال fauteuil، OK، هو بيهم ال fauteuil، المصلحة نتاعهم، ما بيهمش الشعب التونسي وما بيهمش الشعب الجزائري. حتى نتوما راهو لو كان ديروا مصالحه مع هذا les crocodiles كلاوكم، والله غادي ياكلوكم. donc يا اخي حنا ما نضد حتى واحد، اللي يحب يدير السياسة مرحبا به، يجي يدير السياسه، mais يدير لي السياسة la politique، ما ديرليش السياسة سلوقي تحت القفه، جيني باسم القران وقال ربي وقال الرسول. لا، اليوم الجزائريين نساء ورجال، انا قلت لكم قبل كنت نجاوب في واحد النساء، الاف تاع النساء تاع داعش تاع الجزائريات. اليوم عندنا الاف نتاع النساء جزائريات داعشيات، والله يتكلموا لك الا بالدين وربي وما نعرف واش وكذا وما نعرف واش وما نعرف واش. وحده قبيلت زعما ما هي مدايره خمار، ما هي مدايره حجاب، ما هي مدايره برقع، ما والو، تشوفوها تقول له قاوريه، وهي واش تكتب؟ لو كان طبقنا الدين الاسلامي رانا اليوم احسن دولة في العالم. انا جاوبتك يا مدام، اعطيني دولة واحدة طبقت الشريعة الاسلامية، كما تقولي انتيا، وراهي لاباس عليها، عايشين في ديمقراطية وعايشين في بحبوحه وعايشين. حنا نشوفوا الناس اللي عايشين في بحبوحه وعايشين في ديمقراطية وعايشين في الجنة في الدنيا، هما الناس اللي ما يدخلوش الدين في السياسة. روحي تشوفي هنا بحذانا برك في فرنسا كيفاش عايشين بني عمك برك، روحي تشوفي بني عمك الجزائريين كيفاش عايشين، الكلاب نتاعهم والقطوط نتاعهم عايشين خير منا. روحي شوفي في الانجليز في Grande-Bretagne كيفاش راهم عايشين، روحي شوفي في الامريكان كيفاش راهم عايشين. هذو كل علاش؟ parce que ما يدخلوش السياسة، الدين في السياسة، دخلوها بكري بكري، كانوا غالطين، حتى هما كانوا يتقاتلوا في بعضهم، هذا يقتل هذا، les chrétiens يقتلوا les protestants، les protestants يقتلوا les catholiques، وهي ماشية. من نهار فاقوا الناس هذو stop stop، قال لك ابن عمي، قال لك تجي تقول لي انا دير هكا على ربي اللي بعثك ولا؟ ربي ما بعث حتى واحد يا سي محمد، وربي اللي يكون عينه يدير حاجة ما يستناكش انت ولا انا باش يقول لي روح دير هذيك الحاجة هذيك، ولا تقول لي انا هاي نمشي هاي النسخة. واش تمشي بالنسخة نتايا؟ النسخة تمشي بها تروح تصلي oui تعبد ربي d'accord، mais ما تجيش تلعب عليا تقول لي انا ها واش نديرو واش نديرو، وهذا يجوز وهذا لا يجوز وهذا ما نعرف واش. كيما حنا واش داروا لنا الجزائريين، كان عندنا بلد ننتجو العنب نبعثوها l'Europe، لا كي كانت العنب تروح l'Europe ندخلوا ملايير، دوكا خلاص نحاوها كامل، قال لك لا يجوز. باش تشوفوا والله لو كون جيت رئيس انايا بالحرام غير نرجعها كامل عنب، بالحرام غير نرجعها، واللي يتكلم كان les services sécurité كان الاخر، باش يدبر عليا نتايا لا يجوز في دارك الهيت. الجزائر ماهيش دارك، دار الجزائريين complet. خلي انا باش نروح ندير انا العنب نبيعو، كون عين ربي سبحانه عز وجل العنب هذا شاف فيه حاجة ماشي مليحة يخليهولك، يخليهولك ربي. رب العالمين ما حاسب حتى واحد، مخلي الناس اللي يحب يدير. غدوه كي نروحوا يوم القيامة اللي انا خلوني ندير العنب وكي نروح عند ربي نتفاهموا انا وياه، ما عندكم ما دخلكم. جيو نتوما حنا بلد مسلم، حنا بلد المسلم، تحلوا في فمكم. الناس ما لقيتش واش تاكل، ما لقيتش واش تشرب، الناس تجيو نتوما تبلاكيو ولا كيما. علاش؟ القران هو اللي يدير لك ال vaccin، القران هو اللي يجيب لك الطيارات تاع الماء. اللي لو كان جاو عندنا كيما قال واحد دراهم وجبنا كيما قالوا كانت الناس تخمم، راه جبنا des Canadair شريناهم، طير الطيارات فرد خطره تضرب النار هذيك تطفيها في ربع ساعة. قاعدين غير نتوما تبنيو لي في المساجد وتبنيو قال الله قال الرسول، وقاعدين تمسخروا بينا. alors كنكونش حنا ما نهضروش parce que الناس تسمع فينا وعيب علينا نهضروا هضرات اخرين. نعرفوا كلش وعلى بالنا بكلش، نعرفوا كلش وعلى بالنا بكلش، وما كان لا. وروحوا قدامكم الانترنت وتشوفوا واش كاين. لازم نخرجوا من القوقعة نتاعنا يا جماعة. والله غير تشوفوا نتوما اليوم تروحوا sur الانترنت، نساء نتاع الجزائريات ولاو كل عشيات باش تشوفوا. والله. والله كل العشيات ما كان قليل تمد لك commentaire هكا scientifique ولا تهضر لك هضره يعني كيما هكا. كل قال الله وجينا مسلمين وما نعرف واش خليكم يا ناس، خليكم يا ناس، خليكم. ولا غير كاين اخرين يعني نحترمهم، وساعات كي نقرا ولا حوايج اللي يكتبوهم كيما هكا ولا غير يضرني قلبي. يا جماعة ولازم الخدمه، il faut travailler. لو كان ما تخدمش والله لو كان تقعد في دارك وتبدا تسبح من الليل للنهار وانت تسبح، والله ما تدي والو، والله ما تدي والو. بقات حتى اليوم الامطار يتمسخروا بكم، قلت نروح نصلي باش يجي المطر، مازالوا يتمسخروا بكم، مازالوا الشباب هذو تاع وزارة الشؤون الدينية يقصروا بكم، يروحوا يشوفوا في la météo وقتها تصب النو، كيما نقولوا حنا تصب الجمعة، يقول لك نروحوا بالخميس نديروا صلاة الاستسقاء باش كي تصب النو نهار الجمعة يقول لك والله غير استجب لهم ربي. يا جماعة لو كان جاي ربي يستجب للمطالب نتاعنا كي نصليو ونقولوا يبعث لنا، نقولوا يبعث لنا الذهب ويبعث لنا الحليب اللي ما عندناش، ويبعث لنا الصوار، ويبعث لنا ما كانش. ان السماء لا تمطر ذهبا او فضة يا جماعة، نعلو الشيطان. اي الخدمة اللي تجيب ماهوش الاخر، نخدموا ومن بعد نطلبوا ربي يعاوننا، هذه معليش. mais باش تقول لي انايا ارواح يا جماعة نطلبوا الغيث، واش تطلب الغيث؟ يا في l'Europe تشوف فيهم يطلبوا في الغيث ولا؟ يا في l'Europe اليوم النور يتصب اليوم في كامل l'Europe. لا صلاو والله لا على بالهم، au contraire تغشوا خلاص، تغشوا. قال كيفاش هما يحبوا القايله باش يروحوا les plages يروحوا يزهاو يروحوا منا، تغشوا منه. قالت ما تجيهم زوج ايام قايله تلقاهم يفرحوا على الكيف. هي والنو تصبتي ما عندهم ثلج، ما عندهاش 4 ايام ثلج خلاص، ماهوش النو ثلج خلاص في en Pologne، en Pologne. واش صلاو باش جاب الثلج en Pologne؟ هذه هي كيما اسمه la nature، c'est la nature. ساعات تصب القايله، تصب النو ساعات في بلاصة وفي بلاصة ما تصبش الثلج، كاين في بلاصة ما كانش. la nature c'est tout. ما نطولش عليكم بزاف. هذا هما اللي عندنا comme information. ان شاء الله غدوه نزيدو نعاودو كما قال واحد نرجعوا في كاش اخبار تتعلق بالوطن. وعباكم الحالة ماهيش مليحة في افغانستان. Les talibans كما قلت لكم راهم بداو يهزوا حتى في النساء، يديو حتى في البنات، يديو فيهم بنات 16 سنة 18 سنة يحكموا فيهم بالذراع، يزوجوهم للذباحين نتاعهم كيما يديروا جماعة هذو كيف اسمهم داعش. c'est la même chose كما قلت لكم، داعش والفيس وهذو جماعة والنهضه، كل فرد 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 programme، فرد objectif. Je vous dis bonne soirée à toutes et à tous. À demain, إن شاء الله. قيمتين هنا.